السلام عليكم. اليوم عندنا واحد القصة اللي زوينة بزاف، قصة اللي فيها عبرة، قصة اللي فيها بزاف ديال الحوايج اللي غنستافدو منهم، اللي استفدت منهم حتى انا من اللي قريتها. صراحة قصة استوحات من الواقع، صراحة قصة زوينة وواعرة بزاف. قصة اليوم هي قصة ديال البنت دهيبي. البنت دهيبي كان الاسم ديالها هو سميتها أحلام. أحلام كان عندها 4 ديال الخوت، وكان باها اللي كان دهيبي كبير، وكانت سميتو سيدي قاسم. كان معروف، كان تاجر كبير، عنده بزاف ديال الفلوس، كان كلشي عنده. كانوا عندها 4 ديال الخوت، وكانوا دوك خوتها كاملين كل واحد فيهم عنده دارو وعنده المحل ديالو ديال الذهب، كل واحد داير التجارة ديالو. وكانوا مرة مرة كيجيو عند باهم وكيجيو تما للدار. لكن أحلام ولات عندها 12 سنة، موراها توفات الوالدة ديالها، ولكن قاسم ما بغاش يتزوج. صافي ملي ماتت الزوجة ديالو صافي انه ما بقاش باغي يتزوج، كانت عزيزة عليه بزاف. صافي بقى الحال كما هو كان، بقات ايام سيرة ايام وجا ايام، مشات الايام. بقاو دوك خوتها ديما كيجيو عند ختهم احلام، كانت عزيزة عليهم وكيعطيوها، كيدوروا معاها، كيعطيوها الفلوس ديما. ولكن كان واحد اللي عزيز عليها في خوتها بزاف وخا عزيزين كاملين، ولكن الوحيد اللي كان مقرب ليها بزاف هو كان سميتو محمد. كان قريب ليها بزاف، ديما كيتشاور معاها، كيتشاور معاه كلشي. واحد النهار جا باهم قال ليهم اجي علاش ما نديروش هاد الاحلام، نديرو لها شي محل ديالها، ما تبقاش تشوف فينا انا كنعطيوها الفلوس وكندورو معاها وهادي، اجي نديرو لها شي محل ديالها بوحدها حتى هو ديال الذهب، حتى هي تاجر فيه، ولا عندها فلوس ديالها ولا عندها مدخول ديالها. فرحوا الدراري خوتها، جاتهم مزيانه، فرحوا، داروا لها المحل ديالها. ودوك خوتها كان عندهم واحد الصديق ديالهم سميتو مهدي، كان عزيز عليهم بزاف وكان صديق مقرب ليهم، كان كلشي عزيز عليه ديما. وحتى كان كيجي حتى الفيلا ديال قاسم كان كيسول فيه، حتى هو كان كيعرفو وكان عزيز عليه. وبطبيعة الحال حتى أحلام كان عزيز عليها. داز أيام وأيام، الحاج مرات جمعوا ولادو هادو قالوا غنديو ال clinique، داو ال clinique، عالجوا وعياو من هنا من هنا، ولكن الحاج توفى الله يرحمه. داروا ليه الجنازة ديالو. ديك الجنازة كانوا ولادو كاملين، وكان معاهم حتى داك المهدي. داك المهدي كان كيتسخر من هنا من هنا بحالو بحالهم، كان ديما كان في شكل معاهم، كان بحال خوهم، وكان كيتعامل مع ديك احلام، كانت كيتعامل معها بطريقة زوينة. شنو بغيتي احلام؟ لا لا احلام شنو بغيتي منا؟ كانت اللي بغاتها كيدير عليها، كان ظريف بزاف. وكاين الحاج قبل ما يموت كان دار واحد القضية، انه قسم الورث، قسم الورث كامل الا ديك الفيلا خلاها ليهم. قال ليهم شوفوا الا متوا هاد الفيلا هادي خليوها ليكم باش تبقاو تجيو ليها وتبقاو كما العادة، كل واحد يجيب وليداتو ويجيب مرتو ويجي لها ويريح ويمشي تاني ويخليوها. داروا ولادو واحد النهار مور الجنازة ديالو، وجمع خوتو، جا محمد جمع خوتو وجمع احلام وجمع كلشي، وجاو يتفاهموا على ديك الفيلا. قال ليهم ما عرفتش غديروا هاد الفيلا، غنبيعوها، الفيلا اصلا كبيرة بزاف وما غنستافدوا منها والو، غتبقى غير مسدودة، اجي غنبيعوها نقسموا الورث وكل واحد راه عندنا في دارو. احلام حتى هي كانت عندها دارها، الدار ديالو والطوموبيل ديالو. قال لها انت احلام غادي نبيعوها ونعطيو كل واحد حقه، كل واحد راه في دارو، وحنا راه غنبقاو نمشيو عندك ونجيو عندك كما كنا في الفيلا بحال هكا. المهدي هذا كان ديما كيمشي كيزور احلام فيه في الدار ديالو، ديما كيدق عليها كيدايرها بخير لاباس عليك، وكان ديما كيحشم وحاضر راسو، وكان حشومي وما كيفوتش البال، ديما كيمشي يسول عليها. احلام قوت ما ولا كيتعامل معاه زوين وهادي، ولات كتبغيه، ولات كتشوف فيه الزوج ديالها، بدات كتطلب الله انه يتزوج بها وانه يجي شي نهار يطلب منها الزواج. المهدي كان ديما كيجي يطلع عليها، ديما حدا الباب وهادي. واحد النهار هو جا عندها، دق عليها، قالت لي شكون؟ قال لها المهدي. حلات لي الباب، قال لها شوفي راه صيفطني خوك. وقال لي عطيني واحد ال dossier راه كاين فوق البلاكار في البيت النعاس. دخلات هي غتجبد سميتو، وما يمكنش هي غتسد عليه الباب حيت هي كتحتارمو وجاتها شوية ناقصه انها غتسد عليه الباب. خلات الباب محلول ودخلات. المهدي هو صافي خرجوا فيها، شافت تعياش استسلمات ليه، دلها اغلى ما عندها اللي هي الشراب ديالها، حاجة اللي ما تنساهاش اي بنت ما تنساهاش، يعني ديرها الشراب ديالها وبالقوة. ولكن ملي كان خارج بدات كتطلب فيه كتقول لي المهدي تزوج بيا، الله يحفظك تزوج بيا، غير تزوج بيا وطلقني الا بغيت تطلقني. كاين المهدي تسوقش ليه وكيجاوبها بكل ثقة، قال لها لا، وداك المهدي اللي كنتي كتعرفي راه ماشي هو هذا المهدي، ودوك البازارات اللي كتشوفي فيهم راه دايرهم غير خدعه اللي دايرة، اما خدمة ديالي هي خدمة واحدة اخرى. قال له عرفتي السيد اللي مات اللي ما عرفوش شكون قتلو، انا اللي تكلفت به. قال له حصل الاوامر ديالي. قال له هادشي الا قلتي لخوتك ولا قلتي لشي واحد راه غنحيه ليهم كاملين. احلام تخلعات سكتات. واحد النهار جا عندها محمد، محمد جاي زورا هادي ويتعنقو وبدات كتبكي. قال لها مالك احلام؟ قلت لي لا والو، غتفكرت الوالدة والوالد وهادي. بقى كيشوف بان لي داكشي شوية غريب. قال لها شوف قولي لي شنو كاين. قالت لي شوف غنقول لك محمد عيط احلام قال لها جا عندي للدار. مشات عنده، ملي مشات كتلقى خوتها كاملين مجموعين ومسعورين طالع لين الدم ديال بصح، كلشي عيني خارجين على عرفوا القصة كامل. هي مهما دخلت شافتو كاملين عرفت القصة بانه راه عرفوا كلشي. صافي ريحات. قال لها شوفي حنا عرفنا كلشي، وهاد المهدي هذا غنديرو ليه طريقه جهنميه غتنتقمي منه وبيديك. ناض محمد ويصوني المهدي. صونا المهدي، الو مهدي بخير لاباس عليك هاني هو هذاك. جاوبو المهدي قال لي بخير الحمد لله هو هذاك. قال لي راه باغي ندير واحد الصداقة للوالد، جي عاوننا وتعاون معانا وهادي. ومهدي معروف انه قريب ليهم، قال لي مرحبا، ما قدرش يقول لهم لا، حيت هو كيمثل عليهم هذيك التمثيلية، باقي كيمثل عليهم كانهم باقي ما عارفين والو، حتى محمد تعامل معاه كانه ما عارف والو. قال لي صافي، قال لي شوف بلا ما تجيب الطوموبيل ديالك انا غندوز عندك، غنهزكم من تما وغنجيبك، وما تقول حتى شي واحد راه باغي نديرو سر. وهما خافوا انه مهدي يجيب الطوموبيل ويوحلو في الطوموبيل. داز عنده محمد ديك الساعة هزو بالطوموبيل وهو يجيبو، كرمو مزيان، دارو العشاء، تعشى بخير، الماكلة كلشي. جابو في الاخر جابو له واحد العصير ديال الليمون، دارو فيه المنوم، غيشربو المهدي غيطيح KO، غيشدو غيربطوه. مع الصباح غادي يلقى راسو مربوط، كيعيطو الاحلام، احلام تعالي. قال لها دابا ديري فيه ما بغيتي، انتقمي راسك. احلام شدات واحد الموس وبقات كتقب، تقباتو كامل، وشدات العضو التناسلي ديالو حسكاتو. مات المهدي، شدوه خوته وما يقرطوه. السيما كأن شيئا لم يكن. دازت ايام وايام، عائلة المهدي بداو كيقلبوا والو، مشاو للشرطة قلبوا تاعيا والو. ناضت احلام انب داك الضمير ديالها، انبها بزاف وانها كبرات وهادي ولا ولاد لا جواج لا حتى شي حاجة. ناضت وهي تمشي عند عائلة المهدي، دقات وهي تخرج عند اختو. السلام بخير لاباس هانيه؟ قالت لها الحمد لله. قالت لها واش عرفتيني؟ قالت لها لا. قالت لها انا بنت دهيبي سيدي قاسم. شافت فيها مزيان قالت لها عرفتك وهادي وهادي. قالت لها خوك مهدي الله يرحمه. قالت لها كيفاش الله يرحمه؟ قالت لها خوك هدار ليا ودار ليا ودار ليا، وراها درت لي وهدرت لي وهدرت لي، ولا بغيتي خوك هاك يا السوارت راه في الفيلا فلان الفلانية، راه في البلاصة الفلان فلانيه. هزات راسها احلام ومشات للبوليس، اعترفت لهم باللي كاين، ولكن من حسن حظها جات حتى اختو اعترفت بزاف ديال الحوايج ان خوها كان خايب وكان بصح كيدير دوك الجرائم اللي خبيثة واللي داخل فيهم القتل والنصب والاحتيال وبزاف ديال الحوايج، وانه كيبين راسو ظريف وزوين وهادي. تشدات احلام في الحبس، ما دوزات الا 5 سنين حتى هي توفات في الحبس. وهنا سالت الحلقة ديالنا، وهنا كنستنتجوا ان حتى شي واحد ما يدير الثقة في شي واحد، فما بقاش الثقة في هذا الوقت، وتقول الثقة الا في راسك فقط. وهنا سالت الحلقة، وما تنساوش ديروا شي like وشي subscribe وشي partage لا بغيتو. تهلاو.